وأيضا من القصائد هذه الأبيات: سميت باسم الله عليه التكالي، الواحد اللي للشرابيك حلال، رب الملا عرشه على الكون عالي، محي هشيم القاع من بعد المحال، الخالق الباري عزيز الجلالي، مفني جال وخالق من بعدها جال. من بعد ذكر الله كتبت المقالي، وبديت أعبر من تصانيف الأمثال، فكرت في عادات بعض الرجال، وضحيت مما شفت بالعين مهتال، ناس تدنت للعلوم والهزالي، يا للعجب عقالها تقل جهال. ذربين بهر وجرد والجدال، يجيك واحدهم كما الطعس ينهال، ألي بلمات المجالس يلالي، يدوخك باللجة تقل صوت دلال، يلقف له وما فتح له مجالي، يدخل مجال الهرج من غير مدخال. ناس المجال هروجها أمة حلالي، بالكذب والتزوير والجيل والقال، يصار ما من بالمجالس تسالي، ولا به علوم طيبة تشرح البال، أبن عزل يسعود واجلس الحالي، خير من مجلس خبيثين الأعمال. لو كان قالوا منطوي وانعزالي، العزلة أفضل من مجاعيد الأنذال، معنى كلام أبو زوي الطرالي، ونشهد أنه في مهاجيه ما عالب، الرخيص اللي جراله جرالي، بصير وامثاله عذيات وجزال. عليك في دون من الناس خالي، إنسان ما انت لمست الخشم حمال، يصار مترافق من الناس غالي، ملك بدار إلا المباغيض من زال، وصلوا على المختار أول وتالي، إعداد ما يدري من طعوس ورمال.